هذا الفيديو موجه إلى صاحب الجلالة الملك محمد السادس وإلى كل الشعب المغربي، من طبيبة اشتغلت في المناطق اللي صابها الزلزال، طبيبة كتعرف مزيان هاد الناس اللي ماتوا الله يرحمهم. هاد الناس من أطيب خلق الله ومن أفقر الناس في العالم. هاد الناس ملي التحقت بالخدمة ديالي تصدمت، كان كيحسب لي راسي غير انا ماشي في المغرب، انا في القرون الوسطى. هاد الناس ما عندهم والو، ما عندهم لا فلاحة لا والو، كيعيشوا غير من داكشي اللي كيصيفطوا ليهم ولادهم، خادمات البيوت والدراري مساكن اللي كيشتغلوا في الحوانت وكيصيفطوا ليهم باش ياكلوا. العيالات والوليدات اللي كيبقاو في الدوار كيتسناو اللي كيجي الراجل مرة في العام. هاد الناس ملي كانوا كيجيو عندي كانت 80% حتى 90% ديال le motif de la consultation هي السخفه، بسوء التغذية، وغالبية الاطفال والعيالات الحاملين كان عندهم فقر الدم. هاد الناس الغالبية ديالهم كياكلوا غير الخبز والزيت واتاي. هاد الناس كيقطعوا مسافات طويلة على رجليهم، على اي حاجة بغاوها، بغاو الوراق، بغاو مرات ولاد، بغاو يتقداو، ما عندهمش transport، اي حاجة بغاوها كيخصهم ينزلوا من الجبال على رجليهم. وتخيلوا الا كان الثلج. هاد الناس ما عندهم حتى ما يلبسوا في رجليهم، ما عندهمش الحوايج. السبيطارات متفرقين وغالبا ما كاين خصاص في الطبيب وفي الممرضين. المدارس غرف متفرقة وغالبا ما كاينش المعلم. باختصار هاد الناس هادو حيين ميتين، عايشين معذبين. مسيطرين عليهم السلطات، مسيطر عليهم رئيس الجماعة والأعضاء، دايرين لهم الرعب. أي فلوس كتصيفط من الرباط فين كتمشي الله أعلم. أنا كنترجاك سيدنا تخلي المغرب كله وتلتفت وتهتم بهاد المناطق ديال الحوز، الشيشاوة، إيمين تانوت، تارودانت، كاع المناطق الجبلية. خاص كاع اللي في الجبال يتجمعوا في حواضر تليق بالأمازيغيين، تليق بالمغاربة، وتبنى لهم مستشفيات ومدارس تكون ذات جودة عالية وعالمية، باش حتى لأي مساعدة تبان عليهم، أي حاجة درناها تبان. غير كنكبو دابا الماء في الرملة، بني سبيطار هنا الملايير كتخسر، فين كتبان راه ما كيبان حتى حاجة. مادام القرى متفرقة عمر ما غيبان عليهم شي حاجة. خاص الناس يتجمعوا ويهبطوا من الجبال والدولة تهتم بهم. شكرا.